نطلبوا باللي الناس تمشي تنتخب، تمشي، il faut aller voter، هذه هي الاساس. فيما يخص على كل حال الرئيس نتاعنا، على كل حال son bilan parle pour lui. بدينا البلاد كلها 100%، ما كانش حاجة اللي نسيناها، لا بما يخص الاراضي ولا يخص الطرق ولا يخص الحصول الميناء ولا كل الحصول اللي كان عندنا، الجامعات، الكليات، كل هذا الشيء. على كل حال بنينا البلاد 100%. ونجيو اليوم للشعب، قال ودي شوفوا اللي ندار ولا قبل التمياز تاعكم. على كل حال شوفوا كيفاش وين تمشيو هاك ولا. على كل حال حنايا هذه 10 سنين راك تشوف كاع المال تاع البترول اللي دخل لهذا البلاد هذا كله مشى للبناء نتاع البلاد، البنى التحتيه، والرجال نتاعنا. على كل حال باش كنا الجامعات، كنا على كل حال المدارس، باش نكونوا عندنا ان شاء الله une ressource humaine capable d'aller à l'affrontement international.